السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. جايلكم فيديو جديد النهارده، يا رب الفيديو ينال اعجابكم. بالله عليكم حبايب قلبي اللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد من قناتي قناه ام ليلى. قبل ما ندخل في محتوى الفيديو بتاعنا يا ريت نسمي بالله ونصلي على الرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. حبيبنا ونبينا وشفيعنا يوم الدين محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا يبارك يا رب ليا ولكم امه محمد اجمعين، ويرزقني ويرزقكم جميعا الخير ان شاء الله. الكتكوت اللي فات ده حبايب قلبي ده بزراميط بس بعرف، بس الفراخ بسم الله ما شاء الله حلوه جدا جدا. البزراميط عندي فيه شيء بعرف وشيء ملوش عرف خالص، فربنا يبارك يا رب ليا ولكم امه محمد ان شاء الله ويرزق الجميع الخير. برده اللي هناك التاني لنفس اللون ده برده بزراميط بس العرف بتاعه مش عالي زي ده. في فرخ تاني احمر هنا، هو برده اللي يشوف يقول ده ساسو، هو هناك ورا خالص اهوت. بسم الله ما شاء الله ده ملوش عرف بقى تماما اهوت، يعني حاجه بسيطه جدا جدا على دماغه. هو اصغر منهم في العمر بس عشان هو بزراميط وحجمه كبير فانا جبته هنا وياه. اللي قدام منكم ده اهوت بسم الله ما شاء الله، اللي مشى في جنب لوحده ده بسم الله ما شاء الله حجمه حلو جدا جدا. ربنا يبارك للجميع. الفراخ انا كنست لها اهوت زي ما كنست الفرخ التاني، بس انا ما كنتش عارفه اكنس لهم مع التانيين لان الكهرباء كانت قطعه وما كنتش عارفه ادخل في المكان. ودي البطايه الصغيره اللي كانت موجوده عندي في البوكسه اللي جبتها نزلتها ويوم هنا. بسم الله ما شاء الله هي ذكر، حاول امشيها بس كده هي ذكر بس بسم الله ما شاء الله حجمها بقى حلو جدا جدا لان انا ما صورتش معاكم من زمان وكانت لسه حجمها صغير. فربنا يبارك يا رب. انا احتجت والله فرخي من دول يوم الخميس وذبحته، كان بسم الله ما شاء الله حجمه هو حوالي عن كيلو الا ربع. ما دلوقتي عمره شهرين، ذبحته عمر كيلو الا ربع. نعم كده يا حبايبي انا كنست المكان ونضفته، ما عادش فيه اي مشكله خالص تماما، والمكان بقى نضيف للفراخ. دلوقتي هحط لهم مكون جميل جدا جدا في الميه، وهضيف لهم 3 مكونات على العلف عشان الفراخ بتاعتنا تبقى بصحه جيده على طول باستمرار وتشيل معانا اعلى الاوزان. ال3 مكونات اللي انا حطيتهم للفراخ الثانيه احطهم برده لدول، وانا حبيت ان انا اصور وياكم واوريكم ان انا كنست ونضفت المكان عشان الفراخ بتاعتنا تبقى كويسه. معايا هنا كزبره، معايا شطه حاره، معايا كمون هنا اهو، يعني 3 مكونات هنحط منهم على العلف. هنفتح الاكياس بتاعتنا ونحط ال3 اضافات بتوعنا او ال3 مكونات بتوعنا اللي احنا بنحطهم على العلف. عايزين تحطوا كركم وتحطوا شيح مفيش مشكله، اللي متوفر عنده اي اعشاب يا جماعه بتحطها على العلف مفيش اي مشكله بالنسبه لنا خالص. الاعشاب جميله جدا جدا وبتزود اوزان الطيور بتاعتك، لو مش بتفيدهم مش بتضرهم، بس الاعشاب بتفيد احسن من اي حاجه لان احنا بنستفاد منها كبشر، بناكلها في الاكل بتاعنا. احنا بنحط الكركم وبنحط الكمون وبنحط الكزبره وبنحط الشطه، كل حاجه بنضيفها في الاكل بتاعنا وبندخلها في الاكل بتاعنا. فانت لو ضفتها للطيور بتاعتك جميله جدا جدا. انا عامه بحط للطيور بتاعتي في الميه ميه الرز يا جماعه، كلكم شفتوا معايا اكتر من مره ان انا بضيف ميه الرز للطيور بتاعتي. اليوم اللي متوفر عندي ميه الرز بوزعه على الطيور بتاعتي كلها. فانا حاطه لهم امبارح بالليل كانوا عطشوا وكانت الميه خلصت من قدامهم فحطيت لهم ميه بيضه، بس انا عندي دلوقتي ميه الرز فهحط لهم ميه الرز. هتشوف الفراخ بتاعتي دلوقتي وشهيتها مفتوحه قد ايه على العلف بس اما نضيف المكونات بتاعتنا. دول يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين حضراتكم كده كزبره اهيت والكمون والشطه، حطينا 3 مكونات بتوعنا هنقلبهم كويس جدا جدا في العلف ونبدا نوزعهم في العلافات بتاعه الفراخ بتاعتنا. الشطه قاتل للبكتيريا وبتقتل اي دهان في جسم الطير بتاعك، بتخلي الطيور بتاعتك شهيتهم مفتوحه وبيسحب معاك اكبر قدر من العلف، وبتزودهم بالحراره ان هم يكون جسمهم دافي جدا جدا ما يحسوش برطوبه الجو. بالنسبه للكزبره بتقضي على الاسهالات، بتقضي على الطشمه، اي نزلات برد بجميع انواعها، بتحسن الجهاز التنفسي، بتخلي الطير بتاعك نسبه الكالسيوم حلوه جدا جدا عنده في الجسم. الكمون مضاد حيوي ورافع مناعه، والبتاع الكزبره برده مضاد حيوي ورافع مناعه وفيها قاتل للسموم. ربنا يبارك يا رب ان شاء الله ويرزق كل من كان يا رب اللهم امين، يرزقنا جميعا الخير. نبدا بقى نحط العلف بتاعنا، المكان بقى نضيف ما عادش فيه اي مشكله خالص، لان انا زي ما قلت لكم ان انا جبت عليهم فتره طويله عشان بس الظروف اللي انا كنت فيها، تعبي وتعب جوزي ووفاه عمي فكله جه ورا بعضه، فالدنيا كانت بايظه تماما. فالحمد لله نبدا نفيق له طيورنا ونفيق له شغلنا تاني ان شاء الله. هبدا بقى افضي الميه اللي في السقايه واجيب لهم ميه نظيفه عشان نحط لهم ميه الرز عشان لما ياكلوا هيشربوا ميه. فميه الرز مطهر للامعاء جميل جدا جدا، مطهر معوي جميل جدا جدا، رافع اوزان، هتقضي على اي اسهالات موجوده في جسم الطير عندك. فهنشوف دلوقتي حالا ميه الرز واحنا بنجيبها نحطها للطير بتاعتنا، فخليكم معايا لما تلاقي بس الميه اللي في السقايه. دي ميه الرز يا حبايب قلبي، تعرفين انا فرمه في قلبها ايه؟ بعصاها بايدي كده قشور سفندي، فرمتها في بايدي كده في قلب الميه عشان تدي ريحه حلوه جدا جدا وتبقى رافع مناعه في نفس الوقت مع ميه الرز. اهو قشور السفندي يا جماعه عشان بس الناس تبقى مقتنعه. اهو انا فركته كده كويس كده بايدي كده في قلب الميه اهو، عطى لها ريحه وهيدي لها طعم في نفس الوقت، طعم للميه مختلف تماما. يبقى انا كده حطيت مطهر معوي
ورافع مناعه في قلب الميه، بحاجات بسيطه جدا جدا من قلب البيت من عندك، ما احتجتش حاجه من بره تمام. فهنبدا بقى نضيف الميه في السقايه بتاعتنا كده. خلاص يا حبيبي، شايفين الفراخ بسم الله ما شاء الله شهيتها مفتوحه، لان اتاخرت عليهم النهارده بالعلف، لان طول ما الكهرباء قطعه مش هيعرفوا لا ياكلوا ولا هيشربوا. بس الحمد لله الوجبه اللي انا عملتها لهم دلوقتي هتخلي الطول بتاعتي كويسه جدا جدا، هتسحب كميه العلف اللي موجوده. انا خلاص على كده النهارده ما عدتش حاطه لهم لا اكل ولا ميه، هما كده قدامهم الوقت. انا والله العظيم بان المغرب انا ما علفتش خالص النهارده، لان الكهرباء جت الساعه 2 وانا طلعت رحت مشوار، وعلى ما جيت غديت ولادي ورجعت كنست للطيور وعلفت، كنا بقينا المغرب. فالحمد لله يعني قدر الله ما شاء فعل، يعني على التاخير او على اي حاجه بتحصل، فالحمد لله. المهم ان احنا ناكل الطيور بتاعتنا، ما نسيبهاش فتره طويله. الطيور لو قعدت بلا اكل يوم كامل ما يحصلش فيها اي مشكله خالص، الاكل اللي هياكلوه هيبان عليهم على طول. بس اهم شيء يكون الميه متوفره قدامهم. كلكم ده شايفين معايا ان الميه كان فيه ميه قدام كده. انا حطيت لهم ميه الرز اهوت، وفيها قشور السفندة اللي انا هرسته في قلبها، وقدام منكم العلف، شطه، كزبره، كمون ليهم في قلب العلف بتاعهم. ربنا يبارك. الفراخ بصحه جيده جدا جدا، واحجامهم بسم الله ما شاء الله. انا عايزه اوريكم الكتكوت ده، الكتكوت اللي انا بكلمكم عليه. شايفين العرف بتاعه مختلف، مش زي عرف الساسو. العرف بتاعه عامل زي الورده اهوت، بسم الله ما شاء الله. دي ابن الفرخه الساسو مع الديك النص اللي كان موجود عندي. ربنا يبارك، حجمه حلو جدا جدا رغم ان هو اصغر منهم في السن، بس بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. حجمه 10 على 10. الدفعه دي كلها ان شاء الله هتندبح في رمضان، مش هربي منها اي حاجه. يعني لو عرفت اخواتي منهم اي فراخ هسيبها، لان انا اصلا هجيب كتاكيت بيضه اربيها برده للبيت وكده، عشان يبقى عندي كتاكيت للبيت. هجيب دفعه دلوقتي، ولو لحقت اجيب كمان دفعه رمضان تمام مفيش مشكله. بس انا هجيب دفعه فراخ بيضه ان شاء الله، هنستقبلها مع بعض وهنربيها مع حضراتكم، وربنا المستعان يعني ويقوينا جميعا يا رب ان شاء الله. انا ما عملتش معاكم دوره تسمين من زمان، فان شاء الله هربي معاكم دوره تسمين. واللي عايز يبدا معايا دوره تسمين يا جماعه ان شاء الله يبدا معايا يومين 2 بالظبط بعد الفيديو ده ما ينزل، وهبدا معاكم دوره تسمين فراخ بيضه. عشان ولادي ما بيحبوش ليلى ومحمد، ليلى واحمد، ليلى ومحمد عفوا، ما بيحبوش الفراخ البلدي قد كده، هم عايزين فراخ بيض. انا والله رحت النهارده المزرعه، جبت 5 كتاكيت، 5 فراخ كبار بيض عشان خاطر ليلى ومحمد. احنا هناكل منهم من البيت كلنا عادي، بس لانهم ما بيرضوش ياكلوا اي لحوم تانية غير الفراخ البيضه. فدول هيبقوا فراخ رمضان، وهيبقى معانا فراخ بيضه. لو فضل معانا فراخ منهم لرمضان من الفراخ اللي انا هجيبها الدفعه اللي هجيبها، فضل ما فضلش ان شاء الله احاول اجيب كمان دفعه بعد منهم. لما انزلهم في الارضيه اجيب دفعه تانية، وان شاء الله نطلع مع بعض فراخ بيضه تسمين هنربيها بالاعشاب مع بعض ان شاء الله. فاللي حابب يجيب دفعه معايا يبدا معايا دفعه فراخ تسمين بيضه، ونبدا مع بعض نربيها. فربنا يبارك ليا ولكم امه محمد اجمعين، ويرزقنا ويرزقكم جميعا الخير ان شاء الله. دي كان الفيديو بتاعي النهارده، حبيت اوريكم ان انا كنست الفراخ بتاعتي، وحبيت اعرفكم انا بحط لهم ايه في الميه وبحط لهم ايه على العلف. وربنا يعيننا ويقوينا جميعا يا رب ان شاء الله، ويحسن ما بين ايدينا جميعا اللهم امين. بحاول اقدم لكم بقدر المستطاع الحاجه اللي تفيد الطيور، عشان ما حدش يقول انت بتاخر علينا يا موليلى. والله العظيم انا بتاخر عليكم غصب عني، مش بمزاجي والله يا جماعه، والله العظيم ما هو بمزاجي. فربنا يعيننا ويقوينا جميعا يا رب، ويعفو عننا، لان الدور اللي ماشي في الجو ده صعب جدا جدا. في ناس عندنا توفت بالدور ده، فربنا يسترها معانا جميعا يا رب ان شاء الله، ويرزق كل من كان الخير. دي كان الفيديو بتاعي النهارده، استنوني فيديو جديد واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.